الشعر له معية ولي معه ميثاق ومشاعر من وين ما جت صدوقه يدمي الجروح النوب تحرزني احراق واحيان تكفيني حلاوه طروق والبارح اشعل هاجسي روح براق حرك مراميس الهجوس الشفوقه سرى وساريت بنصفته الاخلاق كدران لكن جاذبتني بروقه يجرني يمه وندعي من اعماق ان على نجدي تراكم حقوقه لين السفوح تغرز الحجر اغراق والاوديه تزبد تقول مخنوقه يا زين نجدي ليه تلبس بالاوراق واقتض نواره وزافت وروقه عز الله انه طب له ساعة لابناق ليامنها اخضر واستنار بشروقه هو طم مثلي لي خاطري ضاق وونس ونس من كثر دقه خفوقه ماله يك ودلع عشق كل الاذواق اللي الدروب السايده ما تعوقه جايبني يريح مركب كل خفاق يشرح صدور بالهموم مغلوقه يشرح صدور بالهموم يشرح صدور بالهموم مغلوقه يشفي غليل اللي شبع هم وفراق صبر ليال الناس فتهن حروقه يستاهل اللي مجيب يعتبر شاق ويستاهل اللي جاب فارق فروقه دفعه لك مالته قبل مشتاق شوق ورا الحدب استقرت عموق هوله اللي للمطاليز ينسى كيف النشام اللي يتميز فروقه وثانيه اللي لطيب الطيب سباق درهم قرم الدرهم للمواجيب نوقه وثالثهم اللي كلمة توقظ أعماق بيبان تفكيره مهيب مغلوقه يا نجد حبك لاجن وسط الأعماق مهما حصل يا نجد حبك يفوق هبة توجد فيك يا نجد العراق بيني وبينك عشق والله مبوق حيث فيك اللي على خافقي واق زاد الغلا يا نجد واحكم وثوق هالقلب حي وكل حي له اشواق وانا ذبح قلبي ذبح كثر شوق عنا حبه لين جا فيه دقاق يدق لين يعورنه علوق عز الله ان الحب في اطرافه ارهاق لكن لا بدت تسوق بسوق هالحب قربه قرب وفراقه فراق وشره لقام التزايد فتوق سلام ما شاء الله تبارك الله الله يسعدك ابو عايد مهما قلت